السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل الدوناتس بطريقة سهلة وبسيطة، وباربع كوبايات دي ان شاء الله هتطلع الكمية الجميلة دي. شايفين؟ نسمي الله ونصلي على الرسول ونخش على الطريقة والمقادير على طول. هنا معايا كوباية لبن ونص كوباية مية واتنين بيضة، ومعايا 2 فانيليا، ومعايا 3 معالق سكر، معايا 80 جرام زبدة بما يعادل ربع كوباية. تمام. وباكو خميرة، ومعايا 4 كوبايات دقيق بما يعادل نص كيلو. تمام كده، وهكتب لكم كل حاجة في صندوق الوصف. وهنا معايا اللي هو كيك شيف، اخدت منه معلقة كده ممسوحة، حوالي 8 جرام. هقلب المواد الجافة دي على بعضها كده اهوت، واحط كله في العجان. لو انتي ما عندكيش عجان تقدري تعجني على ايدك، مفيش اي مشكلة. هحط الزبدة مع السكر. تمام، وهديهم ضربة كده بسيطة. هحط الاتنين بيضة. طبعا البيض ده حطيت عليه 2 فانيليا. حطيت هنا كوباية لبن، ورجعت حطيت نص كوباية مية بالخميرة. برضو ما تحطيش المية بتاعتك كلها ولا اللبن، عشان خاطر كل دي بيختلف عن التاني. طبعا هنا بعد ما اتعجنت كويس تمام، هغطيها بأي كيس بلاستيك، أي ستريتش راب وكده، واسيبها تخمر نص ساعة. وهنا بعد النص ساعة شايفين العجينة عاملة ازاي؟ طبعا خمرانة كويس والدنيا تمام. هنا هجيب الخميرة، هجيب العجينة بتاعتي، هقسمها على جزئين. تمام. هفردها واخلي الارتفاع بتاعها 1 سنتي. تمام، مش عايزاها ولا تخينة ولا رفيعة. هجيب هنا القطاعة بتاعت الدونات، او اي قطاعة عندك، انا هوريكي برضو. بصي، اي قطاعة عندك. لو ما عندكيش الحاجات دي، بكوباية او بغطاء ازازة تعملي الفراغات في النص، يعني اللي عندك اشتغلي بيه، ما توقفيش نفسك. العجين ده كله هلمه كده واعجنه في بعضه واسيبه يرتاح، واخده اخر حاجة. تمام. ده ورق زبدة انا جبته قطعته كده. ولو ما عندكيش ورق زبدة هوريكي دلوقتي برضو، نجيب كراسة عادية خالص، مش هيجرى حاجة يعني. انا ليه بحطه على ورق الزبدة؟ لان الدونات عجينة بتبقى لينة شوية، فممكن بعد ما تخمر احنا مش عايزينها تهبط يعني. بصي، انا هعمل المدور اللي هو المقفول، وهعمل اللي هو الدوناتس اللي احنا متعودين عليه يعني. بصي، ده ورق الكراسة عادية طبعا، بس مش مكتوب فيها يعني. هنا بصي، ده بعد ما ايه اللي انا قطعته وارتاح. بصي، وادي الكمية. بصي، لازم تسيبيه يخمر كده. تجيبي بقى الطاسة بتاعتك، ومش هيشرب معاكي زيت ولا اي حاجة. وخدي بالك كده، هو الزيت محطوط ازاي ولا شرب اي حاجة. وممكن تسويه في الفرن لو انت عايزة، بس احنا يعني انا متعودة على الطريقة دي. ان شاء الله هعملها لكم مرة تانية وهسويه لكم في الفرن. بصي، انا بوريكم عشان خاطر لو ما عرفتيش تطلعيها من الورقة، تقدري تحطيها كده بالورقة في الزيت وهي هتفك لوحدها، يعني ما تقلقيش. هوريكي ده برضو وهوريكي ده. شايفة الورقة بتطلع معاكي بكل سهولة؟ شايفة؟ هنا طبعا انا بطلعه كده واحدة واحدة. انت عايزة تطلعيه افتح من كده تمام، بس انا عندنا يعني ايه، في كل بيوتنا بيبقى في ناس كده تقولك ايه، يعني احنا عايزين حاجة محمرة شوية. بياخدش وقت وسهل وسريع. وعملتي ب4 كوبايات دقيق، يعني عملتي وليمة دونت.
طبعا اللي عايز يجرب في نص الكمية ممكن تجربي تقسمي المقدار اللي انا عاملاه على 2، مفيش اي مشكلة. طبعا التزيين ده بقى بتاعك انت. انا عندي عامله انا صوص شوكولاته بيضه وصوص شوكولاته غامقه. عندك بقى مكسرات، عندك اي حاجه ممكن تزيني، عايزه تسيبيها كده تمام، ممكن تحطي عليها سكر بس. هنا انا جبت المدور وحشيته من جوه كده ايه بصوص الشوكولاته اللي انا عاملاه. وادي الكميه بتاعتنا سهله وسريعه وطريه ومفرغه، بصي عامله ازاي من جوه، بجد تحفه. ولو وصلتي بقى لغايه هنا يا قمر، مش هفكرك بقى باللايك الجميل والشير، تروحي تشتركي في القناه. كان معاكي شيماء امين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.